تجربة اجتماعية حقيقية. السلام عليكم. سلام. تاعكم. والله ما ندري ها. شي تاعك العزيز. ها. شي تاعك. اش منها نديها نهم هذا. هي صاحبي. ربي يهنيك، بصح انت كانت تحتك يا نقسموها انا وياك، انا vrai كرجله يا. يا ودي كندير مزية حتى انا لا والله ما ننسى. ما بصح كاش منها. خطيتني انا. ماشي تاعك. ماشي تاعي. بصح نقسموها انا وياك. اه ماشي تاعي. يا اخو عندك لهجه الله يبارك ما شاء الله. اه. عندك لهجه منين انت الله يبارك؟ بس. تبسة ناس، تبسة ناس، خيار الناس. عايش. انا autant qu'Algérois والله غير نحب كامل الولاية، نموت على ولاد بلادي وبنات بلادي يا أخو، والله العظيم والله. عطيني نقسموها انا وياك. ما كاش، ما عنديش حتى. ما كاش نقدروا نقسموها يا أخو. تلقى حانوت ولا. عباك فاش عجبتني فيك يا اختي ماشي تاعي، انت قادر تقول لي تاعي وانت قلت لي ماشي تاعي يا اخو. حاج الناس للناس اخويا. وما عندك حتى ضرورة يا أخو. أنا راك زقان كاع يا عندي أخو. كان زميل. وكان زميل هذه تما تاع اليوم وتفكر غدوه زعما ولا؟ ربي ان شاء الله. ها؟ كاين ربي نوب، ربي نروان هذه. تسمى كان زميل هادي ما عندكش من غيرها وما على بالكش اذا غدوه تزيد. ايه بدينا. راك خدام انا خويا العزيز. ان شاء الله يبدا نبدا نخدم ال chantier، ما ندري تسمى انا. اه تما جيت متبساك تبدا تخدم ان شاء الله ودركا راك. ان شاء الله. صحيح. ان شاء الله. يا خويا ما شاء الله، خويا العزيز هاك نعطيهم لك. والله غير تديهم. اه خويا. قسما بالله بلاك تشوف تبعني غير بلاك. أرى. انا ولد بلادك، هاك هو تاخذ. لا، لا. هاك والله غير لا، والله نفهمك حاجة. هذه هي 100,000 ديالي، انا درت لك تجربه اجتماعية اخويا العزيز، حبيت نشوف برك est-ce que مازال كاين ولاد فاميليا وانت عيش prouvé لنا عزيز بلي انت ولد ربي. فاميليا يا ربي يحفظك والله يا عزيز، اخو مرحبا ربي بك هنا في يحفظك. العاصمة. عيش خويا، عيش. وهذه هديه، انا خوك حبيت نعطيهم لك هديه خويا هديه. عيش، نجي لا. تبسها كاش نهار نكون طايح يا اخو نتلاقاك توقف معايا ولا لا؟ لا. كاينة. على بالي بي توقف معايا. كاينة. هاك خويا. لا لا عزيز نروان والله عادي. غير والله غير تديهم يشوفونا الناس يقول لك هاك، والله غير تديهم وتستاهل كل خير خويا. هاك والله غير تديهم. ربي بيبي يحفظك واسمك خويا؟ العزيز فتحي. فتحي الله يبارك، شحال في عمرك خويا فتحي؟ 28. وش رايك تبعني بها؟ احنا ولكن احنا les Algériens تربوا يا خويا يد في اليد. هكذا. أيوة. صح انت ضامن بدك تخدم في هذه تاع ال chantier؟ على ربي ان شاء الله. ضامن ربي سبحانه. على ربي. يا خويا اذا حبيت لعل بالك يتصلوا بك هاد الناس، لا تمثلنا الهاتف ديالك بك وبالك ما تخدمش في chantier خويا. ان شاء الله. عندك زعما كش حرفه هكذا من غير chantier؟ لا غير. معليش تقدر زعما تجيري حانوت تبيع زعما بيتزا هكذايا. ايه normal عادي باين نخدم يعني. خاوتنا اللي راكم تشوفوا فينا، هذا الانسان والله غير ولد بلادنا وجا متبسه ناوي الخير، وعندك فاميليا في تبسه بالك ناوي تخدم عليهم وكذا. إيه، راك على بالك. ان شاء الله خويا ان شاء الله، والله ان شاء الله ربي يكون معك وربي الله. يوفقك. اعطيني الهاتف تاعك اذا ما عليك. هاي معليش انا كان حتى problème ماركي. اعطيه لنا يعني رانا direct نشوفوا فيه. 06. 06. 74. 74 63. 63. 63. 76. 76.